ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أهل الإسلام والمسلمين اللهم احفظ بلاد المسلمين في كل مكان اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم ودعنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تدعنا منهم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بدر والسلامة من كل إثم لا تدع ولا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة في يدك لمن إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا حسن الخاتمة في الإيمان اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وبلاء الآخرة اللهم إنا نسألك راحة عند الموت والعفو عند الحساب اللهم أجرنا من النار اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب يا عزيز يا غفار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين बहुत काल हो गया 2000